السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم حبايبي. معانا النهاردة ماسكات جميلة جدا للشعر بأنواعه، مفيدة جدا. تابعوا معايا الفيديو بإذن الله هتعجبكم. صلوا على الحبيب عليه أفضل الصلاة والسلام، وما تنسوش ذكر الله. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. تابعوا معايا الفيديو. معانا وصفات جميلة جدا للشعر المجعد والشعر الجاف، مفيدة جدا. تابعوا معايا الفيديو بإذن الله هتعجبكم. وصفات متعددة للشعر. وصفة جميلة للشعر الجاف: 2 موزة مستويين تماما مع حبة أفوكاتو مستوية. تخلط الموز والأفوكاتو بالخلاط ويدهن به الشعر من الجذور وحتى الأطراف، ويدلك به فروة الرأس مدة 15 دقيقة، ثم يترك ساعتين على الشعر ويشطف بالماء والشامبو، ويكرر القناع مرة كل أسبوع. تعطيكي شعر لامع وقوي إلى أقصى درجة. وصفتين للتساقط الشعر: أوراق اللاملج، تغلى وتصفى وتوضع على الشعر من الجذور إلى الأطراف مع التدليك الخفيف، وتركه على الشعر ساعة ثم يشطف بالماء والشامبو، وبعدها ندهن الشعر بزيت الزيتون، يستعمل مرة في الأسبوع. الوصفة التانية: 200 جرام صبار، نقطعه قطع صغيرة ونضعه في زيت الزيتون وندهن به الشعر من الجذور حتى الأطراف مع التدليك، وتركه ساعة على الشعر ثم يشطف بالماء والشامبو. تستعمل مرة كل أسبوع. وصفات تقوي الشعر وتمنع التساقط. معانا وصفة لعلاج الثعلبة: 200 جرام بلج إهليج مع العسل، نأخذ منه معلقة صباحا ومساء مع دلك المكان بليفة، وبعدها ندهن المكان بزيت الزيتون مع توم مطحون. بإذن الله هنلاحظ نتيجة رائعة. ثلاث وصفات للشعر المجعد: 1. زيت اللوز وزيت الجوز وزيت الخروع، يخلط بكميات متساوية ويدهن به الشعر مرة في الأسبوع، وممكن نستخدمه كحمام زيت. الوصفة التانية: زيت الذرة مع زيت السمسم، تخلط بكميات متساوية ويدهن به الشعر مرة كل أسبوع، نستخدمه كحمام زيت. الوصفة الثالثة: 25 جرام أملج مطحون مع 25 جرام سمسم مطحون مع زيت الزيتون، ويوضع على الشعر مدة ساعة، ثم يغسل الشعر بالماء والشامبو، يكرر مرة كل أسبوع. وصفة طبيعية للقضاء على الشيب: توضع كمية من إكليل الجبل في كوب ماء حار، ويغطى ويترك حتى يبرد، ويغسل به الشعر ويترك نصف ساعة ثم يغسل. تكرر الوصفة مرة كل أسبوع. وصفة لتكثيف الشعر الخفيف وملء الفراغات: 2 معلقة كبيرة قرنفل مع كوب من الماء، نضع كوب الماء على النار حتى الغليان، نضيف 2 معلقة قرنفل ونتركه بضع ساعات على الأقل، ثم نصفيه من الماء. نطبق الوصفة على الشعر مبلل بعد غسله بالشامبو، وليس هناك حاجة لشطفه.
نترك ماء القرنفل على الشعر دائما، ستلاحظين النتيجة: تكثيف الشعر الخفيف بشكل كبير، وكمان تملأ الفراغات وتعطي الشعر لمعان ونعومة وجمال ملحوظ. قناع البصل: يحتوي عصير البصل على مضادات أكسدة ويساعد على تحفيز نمو الشعر. نأخذ عصير البصل وندلك به فروة الرأس ونتركه لمدة 40 دقيقة، ثم غسله بالماء والشامبو المناسب. قناع الشعر بالبيض وزيت الزيتون: يساعد على نمو الشعر لاحتوائه على عناصر غذائية هامة. قناع حليب جوز الهند يحتوي على كثير من المكونات الفعالة تزيد نمو الشعر وتقويه. ينصح بمزج 4 معالق كبيرة من حليب جوز الهند مع 2 معلقة من المايونيز مع 6 معالق من الحليب للحصول على مزيج متماسك. يوضع القناع على الشعر مع الابتعاد عن فروة الرأس وتركه 2 ساعات، وغسل الشعر بالماء والشامبو المناسب. قناع التفاح لنمو الشعر: يساعد على تنظيف فروة الرأس والحفاظ على الغاز اللايهيدروجيني في فروة الرأس. ينصح بغلي التفاحة وطحنها جيدا مع إضافة زيت جوز الهند حتى يصبح الخليط كريميا، ثم وضعه على الشعر مع الابتعاد عن فروة الرأس وتركه لمدة 2 ساعات، ثم غسله بالماء والشامبو المناسب. وصفات لتطويل الشعر في وقت قصير: وصفة الزنجبيل لإطالة الشعر: يساعد على نمو الشعر لأنه يعمل على تنشيط الدورة الدموية في البصيلات. مزج معلقة كبيرة من معجون الزنجبيل مع معلقة كبيرة من زيت الزيتون وزيت الجوجوبا وزيت جوز الهند. ينصح بتدليك فروة الرأس باستخدام أطراف الأصابع لمدة 5 دقائق لتنشيط الدورة الدموية، ثم ترك المزيج على الشعر لمدة 30 دقيقة، ثم شطفه بالماء والشامبو مع تكرار هذا القناع 2 مرات أسبوعيا، والنتيجة رائعة. نصيحة: يمكنك فرك فروة رأسك بزيت حبة البركة النقي، له فائدة كبيرة لتنشيط الدورة الدموية ويجعل الشعر صحي وكثيف ولامع. وصفة رائعة للشعر الجاف والمجعد: زيت خروع، زيت جرجير، زيت زيتون، زيت تفاح. ضعي معلقة كبيرة من كل نوع من الزيوت في الخلاط وامزجيها، ثم وزعيها على شعرك واتركيها لمدة 4 ساعات، وبعدها اغسلي شعرك. كرري الوصفة 2 مرات في الأسبوع، يصبح شعرك لامع وكثيف وقوي وناعم جدا. من أنجح الخلطات لمقاومة تساقط الشعر: خذي سومة كبيرة ودقيها، ثم ضيفي إليها زيت زيتون، ضعيهم بقارورة محكمة الإغلاق لمدة 10 أيام في الثلاجة، واستخدميها كل يوم في الأسبوع الأول، ثم خففي استعمالها إلى 3 مرات في الأسبوع الثاني والثالث، ثم مرة واحدة في الشهر.
للحصول على شعر قوي طويل وناعم: زيت الخروع، زيت السدر، زيت اللوز، زيت الجرجير. دفي الزيوت وضعيها على شعرك واتركيها لمدة 3 ساعات واغسليها بالشامبو. كرري الوصفة كل أسبوع في الأول، وبعدها مرة كل شهر، تعطيكي شعر لامع وطويل وناعم. شكرا حبايبي لمتابعتكم. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش لايك واشتراك للقناة، فضلا منكم وليس أمرا. شكرا حبايبي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.